أهلا وسهلا. طبعا قررت إني أصور لأن هذا المكان جيت عدة مرات لكن أبدا ما صادفت وادي، أبدا ما صادفت الشلالات اللي موجودة هنا في كهف سعال. قررت إني أصور وأنزله في القناة. وطبعا اليوم مغامرتنا في كهف سعال المعتاد، عادة أجي فيه لكن أبدا ما في وادي أبدا. واليوم الحمد لله بعد هاي الخير والبركة جينا هذا الكهف، صادفنا نازل الوادي والشلالات، ونستمتع إن شاء الله ونغطي قدر المستطاع. طبعا نفس ما قلت لكم على كثر جياتي في هذا الكهف أبدا ما صادفت نفس اللي أشوفه الحين. حقيقة صدفة واجد حلوة وتجربة إن شاء الله بعد تكون واجد حلوة. الحين بننزل هنا بالحبل، بعدين إن شاء الله بنكمل المغامرة، بنمشي بنتبع الوادي. الحين أنا بنزل إلى الوادي إن شاء الله. الحين احنا ننزل من كهف سعال، الوادي والشلال كذا تحت. انتظرك تحت الحبيب. طبعا الحين انا الحين هشام ينزل، والله ما اعرف اذا الصوت ينسمع ان الشلال مغطي كامل المكان. عاش الحبيب عاش. طبعا هذا كل جزء في الكهف يا اخوان اختفى الرجال ثلاث مرات. بس حقيقة تجربة واجد. الحين خلصنا من النزول بالحبل، بنكمل المشوار بنتبع الوادي لأن أنا أحس واجد في شلالات قدامنا. ننتظر الشعب نكمل إن شاء الله. طبعا مرة من تطلع من الكهف صادف هذا الشلال ما شاء الله. مكملين المشوار. شوف الحالة كيف. اللي ما يجي كهف سعال فايز فرصة راحت عليه، راحت انا اقول لك. مع احترامي الشديد هشام على كثر جيات كهف سعال، وربي ما كذب ان هذه افضل تجربة جربتها في كهف سعال حقيقة. شوف يعني تنزل بالحبل بعدين تمشي في الشلالات، يعني شيء والله العظيم خرافي بالله. شكلك ما بتطلع اليوم من هذا. بتخرص لين اشبع بعدين بطلع، بروح انزل بعدين اطلع. طبعا هذه الاجواء اللي يتكلم عنها طه. كيف كذا العمق؟ يعني شيء فنان. طبعا ليش الكهف متروس، طبعا هذا يعتبر في عمق هناك، ما نقدر ندخل من هنا بهذه الطريقة عشان نطلع من الكهف.
طبعا هذا ذكي سوى فكرة، هذا نسوي من هناك نزول على هذا الشلال، وبنشوف نحن وش العمق وبعدين بنقرب منه. طبعا الحين هشام راح يشوف اذا في عمق. كيف؟ الحين غاية يسوي العدة. اي شيء جنوني هو يبدا فيه دائما، ما اعرف ليش. طبعا الحمد لله اني نزلت من الكهف بسرعة، لأن نزل مطر قوي ما شاء الله يا أخت الجبل. طبعا بعد هذه السكبة الحلوة أنا كني الحين داخل في بركة ما شاء الله، تخرصت ماشي مكان هنا أندس فيه ونضل لكن احنا كنا ننتظر هذا الجو الحلو، ضربنا لين داخلية وضربنا لكن هالمرة هو جانا واستمتعنا. هذه اعتبرها شكل مغامرة جديدة في كهف سعال ومع الشلالات والوادي وكذا. نتمنى انكم تعيشوا. طبعا خلصنا المغامرة، ابدا ما كانت النية اني اروح واصور وهذه الحركات، لكن الشيء اللي شفته اضطريت اني اصور عشان تشوفوا اللي انا كنت جالس اسويه. هشام كيف كان؟ والله صراحة يمكن ما أعرف كم مرة جيت كهف سعال، بس أول مرة ما شفت كذا كل منسوب المياه، لكن هذه المرة خيالي. ها؟ أنصح بكرة اللي ما عنده شيء الصباح يروح كهف سعال. يمكن ما بيحصل اللي نحن شفناه اليوم، لأن نحن ايش؟ ناس ايش؟ محظوظين. طبعا نفس الشيء، أنا أول مرة أجي كهف سعال وصادف هذا الشيء، كان شيء يعني حقيقة واقف في الناس.